عدنا. وتركيب بوتاجاز رويال، جهاز جديد اهو. عملنا في الغاز احسن حاجه، وصلات وماده اهي. عادي بقى، هما جايبينه طبعا فاضي من جوه، مفيش حراري هنا، والبتاع دي صاج بصدي. هنعود. تحيا مصر. كده بقى بويه حراريه عشان ما يتصديش، وعملنا السيف الحراري جوه اهو احسن حاجه. عدنا. اللهم صل على سيدنا محمد اهو. خلينا احسن حاجه اهو. وها استاذ، مع ان انا مش بحب الرؤيه، بس انا ظبطناه. ايوه استاذ. والشوايه اللهم صل على النبي، الدخانه دي لسه اول مره يشتغل. الشوايه شغاله والفرن شغال اهو، والبتاع بتلف اهي، كل حاجه زي الفل يا باشا. وان شاء الله ربنا ربنا يجعله مبروك على الحاج صاحبي. ايوه. قول يا ريس، ايه رايك في الشغل يا معلم؟ 100 بجد والله، واكتر من 100. حبيبي يا معلم. تسلم. ما نذكرش اسامي الناس، احنا المهمه اللي زي حضرتك دي. نستر الناس. وكان معكم الكابتن عبوده من المطبخ، لكن سعود تاني مع بوتاجاز تاني ومطبخ تاني. تحيا مصر.